الآن للفرص الباقية، نقطتان من 3 مباريات، حصيلة لا تليق بالأخضر السعودي. كيف ستكون الحظوظ في قادم الأيام؟ ما هو المطلوب للعبور إلى دور العشرة الكبار؟ عبد الله الدرويش يفصل. على الرغم من عودة الأخضر السعودي من ملعب راجمانجالا في بانكوك متعادلا مع تايلاند، إلا أن حظوظه في التأهل إلى التصفيات النهائية المؤدية إلى البرازيل لا زالت قائمة. المنتخب السعودي يستضيف في الجولتين المقبلتين على ملعب الملك فهد الدولي في الرياض تايلاند في 11 من نوفمبر، وبعدها ب4 أيام سيحل المنتخب العماني ضيفا عليه، ومن ثم سينتظر السعوديون حتى 29 من فبراير 2012 للسفر إلى أستراليا. في حال أراد السعوديون التأهل مباشرة إلى التصفيات النهائية فإن ذلك يتطلب الفوز في اللقاءات الثلاثة المقبلة بغض النظر عن نتائج الفرق الأخرى. أما في حال فاز الأخضر على تايلاند وعمان في الرياض وتعادل أمام أستراليا فسيصبح رصيده 9 نقاط، ما يعني أن تأهله مرتبط بتعثر التايلانديين ولو بتعادل أمام أستراليا أو عمان. وفي حال خسارة الأخضر من أستراليا وفوزه على تايلاند وعمان فالتأهل هنا يحدث شريطة ألا تجمع تايلاند أكثر من 3 نقاط في الإياب. أما إن فازت تايلاند على عمان وأستراليا ستفقد السعودية فرصتها في حال أهدرت ولو نقطة واحدة من مبارياتها الثلاث المقبلة. تعادل المنتخب السعودي أمام تايلاند في الجولة القادمة سيبقيه ثالثا ب3 نقاط، وتأهله في هذه الحالة يعتمد على انتصارين على عمان وأستراليا وخسارة تايلاند في واحد من لقاءاته المتبقية. لو افترضنا أن المنتخب السعودي خسر أمام تايلاند فإنه مجبر في حال أراد الوصول إلى الفوز في لقائيه الأخيرين وخسارة التايلانديين أمام عمان وأستراليا. ختاما، تمتلك جميع منتخبات المجموعة الرابعة بما فيها المنتخب العماني فرصا للتأهل إلى التصفيات النهائية المؤهلة إلى نهائيات كأس العالم في البرازيل. عبد الله الدرويش، العربية.